تبارك الله على خوتي، تبارك الله عليكم، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ بلا شك انكم تفرجتوا وتمتعتوا وشتوا الحضارة وشتوا المستقبل عند المغاربة. المغاربة علموكم الحضارة وعلموكم الثقافة، الحمد لله. المغاربة شعب متحضر. شفتوا الافتتاح كي كان داير؟ شفتوا يا الكراغلة يا اللي سبيتونا؟ الحمد لله، المغاربة مثقفين، والمغاربة كيبغيو كاع المسلمين ويبغيو كاع العرب. وبلا شك انكم لاحظتوا تشجيع المغاربة النادي الاهلي والحب اللي عطاوه النادي الاهلي وعطاوه للمصريين، الحمد لله. زيادة على هذا، بعض الاحصاءات او الاحصائيات كتقول بان ثاني المتفرجين في العالم هم جزائريين، 27 مليون جزائري اللي دخلت تفرجت المونديال، كيتسناو يتشفاو فينا. الساعة ربي ما خيبناش، الحمد لله. كان افتتاح في المستوى وكان افتتاح رائع جدا بشهادة عرب وبشهادة المسلمين كاملين وبشهادة أوروبيين والعالم بأسره، الحمد لله. كل الصفحات وكل المواقع الإلكترونية وكل الإذاعات تناقلت الخبر وشافت الافتتاح كي كان، افتتاح عالمي يعني يا عيني، الحمد لله. وشتو أرضية الملعب كي كانت دايرة، أرضية أوروبية من الطراز الرفيع، وحتى الجوارة ما لقاوش مشكل أنهم يلعبوا كرة القدم حديثة ويمروا كما نقولوا تمريرات بدون ما يلقاو صعوبة، الحمد لله. المغاربة دائما واقف معاهم ربي، والمغاربة كيكنوا كل احترام لكل الشعوب وربي ما كيخيبهمش، عكس خوتنا وعكس جيراننا ما كيحبوناش وما كيبغيوناش وكيتسناونا غير نطيحو، والحمد لله حنا نميلو وما نطيحوش. والحمد لله انا عجبني هذا الافتتاح وجميع المغاربة عجبهم، وكل العرب، سعوديين، مصريين، لبنانيين، قطريين، اماراتيين، الحمد لله كلهم شادوا واشادوا بهذا الافتتاح اللي داروا المغرب. عاش المغرب وعاشت الرياضة المغربية وعاشت كرة القدم المغربية، والمغرب ديما الفوق الفوق، الحمد لله. و viva المغرب، واللي ما يبغيناش الله يهديه.